هتعمل ايه لو كنت افضل لعيب كرة قدم في العالم لكن فجأة بتتسرق منك موهبتك وبتبدأ تاني من الصفر؟ فتعالوا نشوف زلاتان هيتصرف ازاي بعد ما خسر كل حاجة. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة عشان يوصلك احلى بن. وفيلمنا النهارده بيبدأ مع الاسطورة زلاتان ابراهيموفيتش اللي كان بيلعب ماتش نهائي مهم جدا عشان لو فاز بيه هياخد جايزة افضل لاعب في العالم، واللي فعلا بتكون من نصيبه. وبعد نهاية المباراة بينزل الملعب روب ستون اشهر معلق رياضي، وبيقابل في سكته واحد من الجماهير اسمه وير اللي بيكون شايف نفسه وبيحاول يقنع روب ان هو اللي يستحق جايزة افضل لاعب في العالم، وانه خلاص اتمكن من سرقة جينات لعيبة كرة القدم المحترفين. وبنروح لأوضة اللبس اللي بيكون فيها مجموعة من الشباب بيلعبوا كورة لحد ما بيدخل عليهم زلاتان المكان وهو بيمارس رياضته المفضلة في الفري ستايل، وبيكون لسانهم طويل وبيستفزوه عشان يلعب معاهم ماتش ويمتعهم بمهاراته. وفعلا ابتدى يوريهم ان مفيش لعيب زيه في العالم وان زلاتان ابراهيموفيتش واحد بس. وطبعا مش قادر احكي لكم على الصدمة بتاعتهم لما بيشوفوه وهو متألق. وهنا نوتي بتوري له شوية من مهاراتها، لا وبثلاث كور مش بكرة واحدة زيه، وبيفهم قد ايه هي موهوبة وليها مستقبل هايل. وبعدها بيعرفوه انه عاملين فرقة لإنقاذ العالم من الوحوش الشريرة، وبيوعدهم بتذاكر عشان يحضروا الماتش الجاي بتاعه بس بشرط انهم يحموه من الوحوش. واول لما بيدخل اللوكر بتاعه عشان يجيب لهم التذاكر اللي وعدهم بيها بيلاقي هدية كبيرة وما بيكونش عارف هي من مين، وبيتفاجئ بكرة قدم بيخرج منها وحش اخضر شكله غريب وبيعمل نوش في المكان. وبيسمعوا الشباب بره وهو بيصرخ وما بيكونوش فاهمين ايه اللي بيحصل لحد ما بيوصل له دانج وبيلاقي حيوان اخضر بيهجم على زلاتان، وبيفرهدوا في بعض هما الاتنين لحد ما بيتحدوا في جسم واحد وبيتحول لوحش مخيف. وطبعا دانج بيتخض من المنظر اللي بيشوفه، وفي نفس الوقت بيوصل باقي الفريق للمكان وبيتفاجئوا باللي حصل، وبيقرروا يساعدوه بكل قوتهم زي ما وعدوه قبل كده. وفعلا بيتحركوا بسرعه على البيت عشان يستعدوا ويظبطوا الكلام. لكن بيحصل حاجه غريبه لما بيشوفوا زلاتان المتحول بشكله المخيف وهو بيهرب، وعلى طول بيجهزوا نفسهم على طريقه نينجا ستايل وبيتحركوا وراه عشان ينقذوه. ومن ناحيه تانية بنلاقي ويردي متنكر ولابس زي المفتش كرومبو، وبيحكي في التليفون ان هو اللي بعت الهديه لزلاتان عشان يسرق موهبته، وانه لسه هيكمل وهيبعت لاحسن اللعيبه في العالم. ونروح لبنت اسمها رابينو بتكون قاعده بتلعب كوره مع الكلب بتاعها، وبتتفاجئ بهديه على باب شقتها، واول لما بتفتحها بتلاقي جواها كوره قدم وبتحاول تعرف من مين لحد ما بيخرج منها وحش وبيكون هيخلص على الكلب بتاعها، وبسرعه بتهجم عليه عشان تنقذه باي طريقه. بس للاسف بيقرر يهجم عليها بداله وبيندمج معاها هي كمان. وفي نفس الوقت ده بيكون الفريق بيدور على زلاتان عشان ينقذوه، وبالصدفه بيكون موجود قريب منهم وبيلاقي نفسه بيرجع لشكله الطبيعي تاني من غير حتى ما يعرف السبب. واول لما بيعرف الفريق ان في وحش بيهاجم في مكان تاني بيتحركوا على هناك. ونرجع لدكتور ويرد اللي بيعمل مؤتمر كبير وبيجمع فيه كل الصحفيين عشان يكلمهم عن اكتشافه الجديد في علم الجينات الوراثيه. وفي الوقت ده زلاتان كان بيراقبه عشان افتكر ان هو السبب في اللي حصل له، وبيكون مصدوم لما بيلاقي ديل شعره بيتكلم وبيعرفه انه من دلوقتي هو اللي بيتحكم في موهبته. ونروح بقى لرابينو اللي بعد التحول بتكون ماشيه مقضياها في الشارع لدرجه انها اي حاجه بتشوفها او بتشمها بتنتشها على طول، وبيكون الفريق بيطاردها عشان ينقذها ويرجعها لطبيعتها. لكن رابينو بتكون اقوى منهم وبتبدا الهجوم عليهم، وبيحاولوا يقاوموها بكل الطرق عشان يساعدوها. لكن بتحصل حاجه غريبه جدا لما بالصدفه البالونه اللي مع نوتاي بتفسي وعلى طول بترجع رابينو لشكلها الطبيعي. وهنا بيكتشف الشباب ان صوت اطلاق الريح بيجيب نتيجه مع الوحش ده، وفعلا بيخرجوا الوحش من رابينو عن طريق الصاعق وبيحبسوه في الصندوق. ونرجع لزلاتان اللي اقتحم بيت ويرد وبيطلب منه انه يرجعه لشكله الطبيعي تاني، لكن بيفهمه انه عمل الاختراع ده عشان ياخد مهارات كل اللعيبه الموهوبه، وده طبعا هيخليه يكسب جايزه احسن لاعب في العالم. وبيتفاجئ طبعا لما بيشوف الوحش اندمج مع ديل شعر زلاتان وكمان بيتكلم وبيساعده يهرب. لكن على مين بيهجم عليه ويرد وبيفصلهم هما الاتنين عن بعض بالشنيور، وساعتها بيرجع لشكله الطبيعي تاني. ومش بس بيفقد موهبته في الكوره، ده كمان مش عارف يمشي. وساعتها بيتحول ويرد بعد ما اندمج مع ديل شعر زلاتان وبقى بيشع مهارات من كل حته، وبيروح عشان ينفذ حلمه انه يبقى احسن لعيب. وبعدها زلاتان بيبقى ماشي في الشارع محبط بشكل فظيع لانه خلاص بيكون فقد موهبته وبقى شخص عادي. واول لما بيوصل دانج وزينة بيعرفوا منه انه ويرد سرق منه موهبته عن طريق اختراعه الغريب، وكان فاقد الامل ومش عايز حتى يروح الماتش. لكنهم بيحفزوه بيشدوا من ازره وبيفهموه انه لازم يكمل عشان هتكون عيبه في حقه. وعلى طول بيبداوا التدريب عشان يساعدوه في استرجاع مهارته تاني ويقدر يلعب الماتش. وفي الاول طبعا بيكون الموضوع صعب كانه اول مره يلعب كوره، لكن مع التكرار والمحاولات الكتير بترجع له شخصيته تاني وبيكون خلاص جاهز للعب بعد ما استعاد شويه من مهاراته. وبسرعه بياخدوه الشباب وبيطلعوا يجروا على الاستاد عشان يلحقوا الماتش. واول لما بيوصلوا لاوضه اللبس بيلاقي باقي الفريق مستنيه هناك وبيعرضوا عليه انه ممكن يدخلوا يلعبوا معاه الماتش عشان يساعدوه يكسب ويرد. وفعلا بيجهزوا نفسهم للمباراه وبيتحركوا على الملعب. واول لما بيدخلوا بيحيوا الجماهير اللي بتكون مولعه المدرجات، وفجاه نزل لهم ويرد المتحول وقعد يستعرض مهاراته قدامهم لدرجه انهم كانوا مبهورين بيه. وهنا بيطلب منه زلاتان انه يرجع له موهبته اللي سرقها، لكنه بيرفض وبيعرض عليه ديل كويس وبيتحداهم انه لو قدر يكسب هيرجع له موهبته، بس لو خسر هياخد كل مواهبهم ليه لوحده. وفعلا بيتفقوا وبيبدا يستدعي فريق المتحولين بتاعه. وثواني صغيره بتفصلنا عن بدايه الماتش عشان نعرف مين افضل لاعب في العالم. وبيبدا فريق زلاتان هجوم بكل حماسه وبيكونوا ماسكين
ماسكين كوره عليهم، لحد ما بيتفاجئوا بويرد جاي طياره ومش قادر احكي لكم على المهارات، وبيسجل الاول في التاني في التالت ومفيش حد عارف يعمل له اي حاجه، وزلاتان بيحاول يفوق ويرجع للماتش وفعلا بيسجل اول هدف ليهم، وبعدها ما شافوش اي حاجه وراح ويرد ملبسهم بتاع 4 تجوان كمان، وفجاه زلاتان بيشجع فريقه وبيعمل احلى هجمه وبيسجل جون، وبيرجع لهم الامل تاني، وكل واحد من الفريق ما شاء الله كان عامل اللي عليه وزياده، وزانا كانت عامله فيها بوفون وبتصد كل الكور اللي بتتشاط عليها، والماتش فجاه بيتقلب وفضلوا يجيبوا جول ورا التاني لحد ما تعادلوا، وفي الثواني الاخيره من المباراه بيقطع زلاتان الكره من ويرد وبيشوط كره صاروخيه لا تصد ولا ترد عشان يسجل الهدف في اخر ثانيه، وبكده زلاتان بيبقى فاز بمسابقه افضل لاعب في العالم، وساعتها بنلاقي الوحش بينفصل عن ويرد عشان كان شايف انه ما يستاهلش الموهبه دي، وكمان بيتحول لوحش كبير في وسط ذهول من كل الفريق، والناس كلها بتطلع تجري من المكان، حتى بقيه الوحوش ما بتسلمش من اذاه وبياكلهم واحد واحد، وحتى ويرد بيقعد يرغي كتير عن انجازاته لحد ما زهق منه بلعه هو كمان، وهنا زلاتان بيتصدر له عشان يحمي باقي الفريق، والغريب ان الوحش بيعرض عليه انه يتحد معاه زي الاول، وبيحاول يقنعه كمان ان ده لو حصل محدش هيقدر يقف قصادهم، وللاسف لما بيرفض ما بيلحقش يكمل الكلمه وبياكله هو كمان، وساعتها باقي الفريق بيعملوا هجمه مرتده عشان ينقذوا زلاتان، وعلى طول رابينو راحت مخلياه ما يشوفش اي حاجه، والشباب استغلوا الفرصه وعملوا خطه حكايه عشان يجبروه انه يرجع زلاتان اللي اساسا بيديله تسديده صاروخيه وبيخلص عليه، وبيفهمه بطريقته الخاصه ان زلاتان واحد بس، وبعدها بينزل المعلق روب ستون الملعب عشان يعلن عن افضل لاعب في العالم، وبيقرر الشباب كلهم انهم يبطلوا الغرور اللي هم كانوا عايشين فيه عشان بيفهموا كويس انك تقدر تنمي موهبتك من خلال التعب واصرارك على تحقيق حلمك. وبكده فيلمنا النهارده بيكون انتهى. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك الشياكه وفعل الجرس عشان يوصلك احلى بندق.